اخ يا الله. تفضل تفضل تفضل، من جوا احلى. تفضل مسيو. ولو ميرسي. ولو اهلا وسهلا. من جوا بتصير تشوفهم هيك احلى. اهلين، ça va؟ ماشي الحال؟ Oui, ça va très bien. Collection حلوه. هيدي ال collection بعدها نازله لها يومين مسيو، يعني حضرتك جيت على المحل المناسب. كيف حضرتك، شو بتحب اخدمك، شو؟ لكن الصراحه sorry، يعني عندي عرس. نعم. لازم بين يعني tip top. اوه، طلبك عندي، بس حضرتك بتدخن يعني؟ بس يمكن يا هون ممنوع. هو ممنوع. هو ممنوع. إيه؟ بس لزبونات اللي مثلك تكرم عينك. بس لحظه لاعطيك قداحه. اهلا وسهلا، اهلين اهلين. ميرسي. اهلا وسهلا. اهلين يا مسيو، اهلين. هلا انا عندي collection صراحه كثير مهمه، في منهم sport، في منهم خرج سهرات، اعراس. انت فرجيني. هلا مسيو، هيدا اذا بدك، عم بتقول انه بدك صباط خرج اوه عرس، ما هيك؟ Okay. هيدا من جلد طبيعي. وبعدين هيدا اللي عم بعطيك اياه لانه passe-partout. يعني هيدا اللون كثير دارج. قد سعره هذا بس؟ هيدا 750 دولار عم نحكي. ايه دولار. طيب شوف، اذا بتحب، اذا بتحب، اذا انت يعني بتفضل، يعني نوعا ما بتفضل ايه، هيدا مسيو، هيدا sport chic بيقولوا له. اشرحي لي عنه. Sport chic كمان جلد طبيعي. بعدين ليك مسيو، الحلو فيه انه بيطعج مع الاجر. Flexible. Flexible 100%، plus انه ما بيصير مطعج من هون. Okay، هيدا 1500 دولار. قد ايه؟ 1500 دولار. Okay، غيره شو في؟ اذا بدك تشوف اخر واحد نازل، بس خليك معي دقيقه. هيدا monsieur limited edition، croco croco. Croco. Croco اصلي. اوه، croco. Oui, oui، croco اصلي كمان monsieur، passe-partout sport chic، فيك تلبسه على عرس، فيك تلبسه انت وظاهر عشاء whatever. وهيدا صراحه عم اقول لك limited edition، هيدا هو صح. وكمان عليه كثير مريح وبيطعج مع الاجر. نعم. هيدا combien؟ هيدا 3500 دولار. قد ايه؟ 3500 دولار. Okay، 3. Okay. Okay، بتحب تقيس؟ قد ايه قياس اجرك؟ هي يعني 41، بس انه خلص، ماشي ماشي. ماشي شو؟ ماشي ولا معلش. ليه مسيو، في شيء زعجك؟ لا ما زعجني، هو عجبني. ايه؟ بس بدفع شوي زياده وبجيب سياره فرد مره. نعم. 3500 حق صباط حتى اروح اقدم فيه لهونيك، شو بدي بالقصه؟ واللي تقطع اللي تقطعك من بين الزبونات، طفي السيجار ولا؟ لك اي طفي السيجار، يخرب بيتكم من الاسعار عندكم. فطستنا. شو بدي سجله بالنافعه؟ لك روح روح، بعد ناقص. بصير يجوني هالزبونات انا.